صباحكم بالخير، واش حوالكم حبوباتي صديقاتي جميع من تحب القناة تاعي تحبني وتحب القناة تاعي. واشكم على الاجواء الشتوية؟ دوكا شتا 100%، حنا صب عندنا ثلج في بعض الولايات خاصة الشرقية، لهنا تاني في قسنطينه صب، بصح في جهتنا حنا ما صبش. المهم الحمد لله على كل حال. صبحت عليكم بالحلاوه هذا الكروكي، واش نقول لكم، بنين بنين بنين. انا مدرقته ونخليه حدايا نخلصو في نهار، محمر وبنين ويقرمش. تبارك الله في اللي خدماته، اللي تحب منين جبتو تكتب لي في التعاليق، خاصة الناس اللي تسكن لنا في قسنطينة. شوفوا زيماه خدمته خشين. انا ماشيش الحلويات تاع برا، mais هذا كي جابو مرة الراجل تاعي عجبني، كي قلت له عجبني زاد جاب لي منه. شوفوا الكيلو تاعو غير ب60,000، تحبي تجيبي ب20 30 انتي ولا المقدور تاعك، بصح حبه تفطر ولا تشربي بها قهوة مع تاع العصر، بنين بنين شي عجب. يعني مانيش كندير في la pub mais تبارك الله في اللي خدماته يعطيها الصحة. وتكون تحب المحل تكتب لي في التعاليق. انا تقهويت صباح بكري قبل الفجر، ما نكذبش عليكم، وما شربتش المدوايه الصباح، غلبت منه. دركا درت غير tisane برك، درت شوية تاع شخشوخه بليتها البارح وقعدت لي شوية، طيبتها قبيل. هذه tisane كنت مادام الحال بارد، كاين اليوم تاني البرد، mais انا شتيها هكا تقعد بالريش تاعها هكا بعدا. شوفوا زيما شتيها هكا تقعد بالريش، باه تبقى الريحة هذيك نشم فيها. ودرت لها نعناع يابس. تقسمني عليها البحه هذه تاع صوتي، والله لا على بالي منه، لكن من الغدة من خمول الغدة الدرقية كما بالعامية نقول حنا ال goitre، ولا من صدري زاد رجع لي، والله ما على بالي منه. وفمي شايح صراحة، ساعة ساعة ننسى ما نشربش الماء، والله ما عرفت منه. المهم الحمد لله على كل حال. درت لها شوية تاع قارص، انا شريت tisane هكا بالقارص والنعناع، ما عنديش نعناع جديد، عندي نعناع يابس. بنينه بنينه مليحة هكا tisane. دركا تسخنوا بها رواحكم، عطوها للولاد تاني، بصح فوق الشبعه، مش قبل الفطور ولا قبل الغداء ولا من هو، المهم ورا الغداء. نعتذر منكم صديقاتي على الصوت المبحاح هذا، ما لقيت ما ندير له، الله غالب. ها شخشوخه تاعي طيبتها قبيل، حطيتها في كيس بلاستيكي غذائي. انا دائما ننصحكم ما حتى سمحوا هذا سخونة. وهذاك السطل تاعي تاع الشخشوخه صيرتها البارح، حطيتها في سطل تاع اللي كذا تاع 3 كيلو، نشيح ونصيرها ونحطها في السطل. عندي الغدا اليوم مانيش قلقانة عليه. صبحت نكي في الفلفل الكحل. حنا لهنا ناس الشرق، واحد يقولوا نقي واحد يقولوا نقي. انا كيما المحيط تاعي لقيتو يقول نقي قلت نقي. المهم راهي من التنقية من النقاء. شوفوا واش نحيت فيه هذا دوكا، هذا معليش pas mal يتسمى نظيف، mais تاع la fois passée كنت حنصبره لكم ياس عجبت فيه هذاك الفلفل الكحل رقيق هذاك، ها كيما قاعدين تشوفوا لهنا رقيق هذا، ما تدريه لكن تراب ولا حجر ولا، المهم انتي ما تغامريش، نحي de côté. ها هو اصلا ماهوش كي تمضغي ما بين سنيك ماهوش بنين، ما هو حار ما هو بنين. eh ben طيشيه à jeter. شوفوا واش نحيت منه. ننصحك نصيحة surtout البنات الصغار المتزوجات كغير، ننصحكم كي ديروا حوايج هكا باه ما تقلقوش منهم وما يقلقوكمش، ابداو بهم على الصباح، النهار اللي تكوني فيه قاعدة، تكوني عندك الغدا، عندك قشرك مغسول، اجبدي نقي الفلفل الكحل تاعك، نقي الجلجلانيه، نقي الغرس، اي حاجة على صباح بكري، حطي tisane، حطي تاي، حطي قهوة، حطي الشي اللي تحبيه، ولي شعلي التلفزيون، ديري شريط، ديري حصة، الشي اللي تحبيه. المهم évitez غير الغنا برك، انا ما ننصحش بالغنا. المهم انا دوك نصفيه في الصفايه هذه تاع هذه، كاش ما يطيح منه، كاش ما تراب، كاش ما العاد ما يدريش، parce que جاي من بلادو، مش حين يجيبهم لنا ويبيعهم ويجيبوا des quantités كبيرة. حنا نشريو بصح والله عندكم ما تشريوش الفلفل الكحل المرحي، انا ما ننصحكمش به. فلفل الكحل، كمون، اي توابل تجيبيها هكا حب هكا على طبيعتها، اللي يتحمص يتحمص، واللي يتشلل يتشلل، واللي يتصير يتصير. المهم نقيها على يدك وحطيه في بلاره ورحيه وقت ما تسحقيه. تقعد لك هذيك التابل هذاك يقعد لك جديد، فيه هذيك النسمه تاع الفلفل الكحل ولا تاع الجلجلانيه ولا الكمون، خاصة الفلفل الكحل والكمون انا نحبهم جدد صراحة. tisane تاني نشتيها جديدة. انا والله في دارنا اللي غارسين tisane، ذاك النهار كي رحت ناض ولد اختي طيب لي tisane، نشوف فيه نطيبوها تاتا، نطيبو tisane، قلت يا كنت تعلمت نطيب ال tisane، نلقاه جبد الطاوه، جبد طاف، قلت سنا الساعة حيلو حطو هكاك في الماء، قلت له حبسها نشللها لك الساعة وطيب لي tisane وندوك يا بنينه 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 عسل. شكون غرسها بابا ربي يرحمه ولا اختي واحد فيهم. المهم قلت من جاتكم، قالت لي ما عرفتش شكون غرسها. المهم غرستها اختي وكان تهلي فيها بابا ربي يرحمه. غرست قدام شجرة حدا الدار، واحد الشجرة مدها بالك تاع الله اعلم تاع مشماشه، ما بيش تاع واحد ثاني. كي نروح لدارنا نزيد نسقسي ماما مليح ونتاكد، راه كي بدات كبار طلبها واحد فيه مدها له، خلي صدقه عليه ان شاء الله يا ربي. هو مدها كي كان حي، يا ربي يطلبوا الرحمة لابي والمغفرة، وان شاء الله مثواه الجنة. دركا في الشهر هذا قفل السنة، قفل العام من بعد وفاته. صراحة الناس كنت تشكر فيه، الناس كنت تحبه، منين مات بان وبانوا العباد اللي يحبوه، وبانوا لي صراحة خلى فراغ، خلى بلاصتو، خلى كل انسان وعنده كما نقولوا حنايا الشخصية تاعو، كل واحد. كان انسان طيب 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 طيب، في ما تصوروش زي ما كانش لي زيو، انا ما لقيتش لي زيو صراحة. خلى بلاصتو، ربي يرحمه ويغفر ليه. انا ديما ندعي له، كون عود صحيحه اروح للجبانه نطلع عليه ونحكي معاه، ندعي له الساعة ونزلو الفاتحة ومن بعد نحكي معاه. هو يقول لك الحكايات هذوك ما يوصلوش للمتوفي، ما نعرف انا كي يعطيني قلبي نهضر، كي ما يعطينيش قلبي ما المهم لا علينا. ما نصمطلكمش الفيديو بناتي خواتاتي، تولهوا متشروش التوابل هكاك مرحيه، راهي فيها الحجر، فيها التراب، فيها الغبرة، ما تدري واش فيها، قادر فيها حتى بيض الحشرات. المهم طولت عليكم انا بالتمه، هي كلام القلب بصح جيت نطول في الفيديو هذا، محتاجه المشاهدات، ما تنسونيش في الاعجاب، وشكرا للناس اللي جدد واللي قاعدين يدخلوا عندي وتعجبهم القناة تاعي، يعجبهم المحتوى تاعي. وبصحتي القهوة تاع الصباح البنينه بنينه، شريتها البارح جابها الراجل ملأ صراحة، هذا وين لقيناها. وبصحتي التيزانه. حطيت les tranches تاع التشينا، واحد يقولوا لها ليمون، واحد يقول احنا نقول لها تشينا لهنا الناس الشرق. القارص ما نقدرش نعصرو، حطيته برك على الكو برك يوجعني في المعدة. المهم هو واحد الفكرة ايضا، ما نخرجش بالفيديو بدون فكرة بدون فائدة. هذه وش هي؟ هذه فايونسه تاع les plantes، تجي فوق الارضية في الحيط. هذه مكسرة على زوج، ما طيشوهاش، استعملوها، حطوا فيها الحاجة السخونه. نقول حنا البريق، هذا البريق التقليدي، واش نشتيه الموديل هذا ما جيت نلقاه بلا بالسيف. نهضر على الحجم هذا حجم كبير، بصح انا ليا عندي الحجم الصغير، عنده بزاف وعندي رميته الحق، ظهر لي شغل فسد من داخل. المهم لا علينا، كنكمل تيزانتي ونرحي الفلفل الكحل تاعي، ومن بعد ننطلق باذن الله في الشخشوخه، الشخشوخه القسنطينيه. هذه ما حمرتهاش بزاف، نقولوا حنايا شهلتها برك، ها درتها شوية ها خشينه. حتى المرة اللي عدات درتها رقيقه، هذيك صيعه صغيرة. حطوا الشخشوخه تاعكم في ال sachet، كيس غذائي، وغطيوه بصريفيطه نظيفة، تقعدوا قاعدين شخشخوا بشوية، وما تشريوش تاع المشرى مغبره مش مليحة. انا شريتها جابها الزوج تاعي، ما ناكلش تاع برا. انا قلت لكم سوا الحلويات ولا العجائن راني ما ناكلش تاع برا، الله غالب، ما يعديوش خلاص، الله غالب، ما يعجبونيش. خدمة تجارية ما تعجب الا من رحم ربي. كما قلت لكم الكروكي هذا راهو بنين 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 بنين، والله العظيم نحلف لكم غير بنين تاع الصح. وتحب تشري منه تقول لي برك نعطيها الحانوت ولا بلاصة، والسعر راهو غير 60 في الكيلو، منا ومنا راهو طلع في السماء. الى اللقاء اصدقائي، وما تنسونيش في الاعجاب والتعليق واي سؤال فضلا وليس امرا.